تزاد واش غتنقص. حنا عندنا في المغرب ما كاينش شي حاجة اللي كتزاد وكتعاود تنقص، اللي تزادت راه تزادت صافي. المواطن اللي كيتحمل، والمواطن اي حاجة وقعات في البلاد، انه وقعت faillite المكتب الوطني للكهرباء، ولا وقعت شي شركة اللي هي ديال المكاتب اللي هي وطنيه، كيمشيو للجيب ديال المواطن. هو الجيب ديال المواطن هو اسهل طريق اللي باش يعاونوا روسهم. اذا كما قلتي، هاد المواد، راه المواد دابا كاينه واحد المواد اللي كتستهلك في رمضان. الناس كيبغيو يديروا شويه، يوجدوا شوية ديال الحلوى الشباكيه، يوجدوا شوية ديال سليلو، يوجدوا. ملي كتمشي كتشوف ان الجنجلان والنافع وهذا دوبلو. كاين مواد اللي ضربات 300 مرة في الثمن ديالها. هذا المواطن هذا راه مغلوب على امره. حنا.